اصدقائي، في هذا الفيديو غنهضروا او غيهضر فخر الدين على امكانية اقاله ديال عادل رمزي، وغيهضر على مجموعة من المواضيع الخاصة بالمدربين كيف يتم التخلص من بزاف المدربين، بحال رضوان الحيمر، بحال المدربين المغاربة. فنترككم مع الفيديو، ما تنساوش j'aime و partage، ونترككم مع الفيديو، نعود بعد قليل. صبر عليك في هزيمة ديال خمسة وستة الماتشات ويبقى مازال غادي معك. ما تقوليش لي انا مدربين مشاو على التعادل. راه هذا هو المشكل. لا، كنقول شوف، مدربين مشاو على التعادلات ديالهم، مدربين مشاو بالانتصار وعدم الرضا على الاداء. الاداء. هذا. راه كاين اختلاف، كله كيفاش. donc هذه عقليه. ماشي عقليه، حنا كنعيشوا هذا الشيء دابا في البطولة ديالنا اكثر، خصوصا وفي شمال افريقيا وحتى في المنتخبات، وحتى هذه دابا هادشي باش تحيديه خاصك شحال. غير هو ما كنظنش شي واحد غتجيبيه لشي فرقه ويبقى ينتظر منك الهزائم وعلى ان ما تعطيش، لانه خصوصا في الفراقي اللي كنقول دائما انا اللي جبدهم منير وما بنيكه ديال الدار البيضاء، اللي الجماهير ديالهم ما كترضاش بالنتائج السلبية ولا السيئه، ما كترضاش بالعرض السيء، خصها دائما تشوف الفريق ديالها في المستوى. اذا هذا عاوتاني كيكون صعيب. مازال كاين بعض الفرق اللي كنقول انايا au milieu de tableau تيقدروا يصبروا على les entraîneurs، تيقولوا واقيلا تصلح الامور اليوم. انا نعطيك واحد غدا. النموذج. شباب بن قرير مع عبد الرحيم السعيدي. Voilà. سالا معاهم الكره وكان adjoint، دابا entraîneur. C'est bien، خدا معاهم واحد التجربه، دابا راه تبقى قريب من ودابا هنا كنختلفوا في شي حوايج. علاش؟ لانه فاش كتكلم يعني على بحال مثل هاد الفرق، ماشي بحال مثلا ديال la première division. Oui، هذيك راه ديال الضغط كما قال فخر الدين، ديال الالقاب، ديال الجماهير، ديال بزاف الامور. وكنا كنقولوا الهضرة على شباب السوالم. ودابا ملي كتكلم على حتى الفتح ملي قوات النتائج. لا، ولكن واحد القضيه، دابا الشباب الرياضي السالمي يمكن تعثر واحد، جوج. هادو راه جوج ديال المواسم. وهذاك التعثر تيكون منير، تيكون بحال دابا انا ربحت ماتش اليوم. ايه، كتخسر جوج. كان لا، كنمشي وكنخسر un seul match، كنقدر نربح عاوتاني l'autre match ولا deux. من بعد عاد كنخسر. اما ملي كتكون عندك la série. واحد، جوج، ثلاثة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، وداك الشيء متابع وغادا، ce qui fait صافي هنا ما كيبقاش عندك التواصل ما بين ذاك حبل الود اللي كيكون كيربط ما بين المدرب وحتى المسؤولين. بعض المرات كتكون بعض المسؤولين عندهم علاقة طيبة مع المدرب بالاحترام وداك الشيء، وكيوصل لواحد الوقيته لانه تقدر تكون جلسه حميمية ما بين ذاك المدرب والمسؤول، تيقول له ودي انا كيبان لي على اساس انت ما بقاش عندك فين تقدر تزيد، وهذاك هو كيفهم هذاك المدرب على قبل ذاك الضغط اللي كيعيشو تيفضل على انه ينسحب، يعني في بسكوت وهذا. هضرنا على النتائج السلبية ديال الراك، مندوزا راه باقي على وئام مع يوسف المريني. ها؟ الراك. مالو؟ اللي في المركز الاخير دابا. باقي ماندوزا محافظ على يوسف المريني كمدرب. إيه، راه المريني محافظ على ماندوزا. انا عطيته كنتسنى يعطيني. بلاغ شديد اللهجة ديال اولمبيك الدشيره احتجاجا على التحكيم في الماتش الاخر ديالو مثاليه. مع لوزمو. واش هنا عاوتاني نرجع لك الشيء ديال تكافؤ الفرص على الفار. والفار. هاك شي وحده كياكلوا عصا، الفار كينفع. بزاف كاع. كينفعك في شي ضربه جزاء، في شي تدخل، كينفع الفار كينفع. انت دابا ها انت كاع بالاغ وفي الاخر اللي عطا. لا والو، داك البلاغ غادي يجبك الصداع. غتحتج. خبارك هذاك البلاغ اش غيدير لك؟ هذاك البلاغ اش هذاك. مراد يلا غيفيق. لا غيفيق. يلا غيفيق. دين داندو دين داندو. البلاغ فاش غينفعك؟ غادي يخرج. لا، البلاغ اي هاي سيف ذو حدين. البلاغ عندنا حنا فين كنت واش عقلتي فاش درتي ليا؟ عرفتيها؟ عقلتي. عقلتي باش صيفطتي ذاك البلاغ شديد اللهجة وبغيتي ها هي جات دابا فين. دير لينا ودير لينا. ودابا سكتي. راه دابا هذا هو المشكل. انا خديت هذاك البلاغ خصني نرد عليك amicalement، ماشي في رساله، نقدر نرد عليك par téléphone، سمحوا لينا ويمكن راه وقع خطا، وندير انا التحريات ديالي، نمشي نشوف امونير، نمشي نشوف واش بصح ذاك الماتش c'est vrai وقعوا فيه اخطاء، كاينين ناس اللي يتفرجوا. فين تشوفوا؟ لا نسول. غير متلفز. ما عرفناه، ما غير متلفز، غير نسول، غير ونشوفوا الحضور، شي واحد من الجامعه، شي واحد من العصبه، واش كاين مراقب. في ذاك المباراه. المراقب كاين. ايوا نعيط ليه شي live التليفون كان. ونقول ليه الله يرحم ما كان والديك. حتى شي live. شكون؟ لا لا، ما شي كاين. واحد دار تليفونه live ديال لا، الفريق. يقدروا يكونوا الفرق كيصوروا les matchs ديالهم، ولكن ديك اللقطه. واش غادي تعطيك؟ منير، غير انا كنقول لك amicalement، كنجي ندير واحد القضية باش كنوصل على اساس غير نعالج الامور، لانه هاد الشيء ما جاش وصيفط رسالة كون ما كانش متضرر. راه الله يحسن العوان، حنا دابا اللي كنهضروا انا وياك حيت جالسين هنا، راه الله يحسن العوان ذاك المدرب اللي تيكون sur le banc. يوسف اشامي. اللي مسكين كيبغي يخدم وتيبغي يدير، وكتجي لي انت حتى الماتش وتخسرني. ماشي كتخسرني، ما نتهموش الحكم. كتسبب. كتسبب ليا في واحد الخسارة اللي انا ما نتيجة. منتظرهاش. هذاك المكتب مسير حتى هو كتعطيه فين اشنو كيولي عنده مشكل، فين هو، فين كيدور هو فين كيدور جيت الجمهور ديالو. الله يرضي عليك. وكتولي المحاسبه، ولا يقدروا يشوفوا الجماعات تا هما والولايات تما اللي عندهم، لان تا هما الاعانات ملي كتجيهم؟ من تما. من تما. الا كنتي نتائج سلبية كنقدر نجي نجلس معاك تنقول لك واش هادشي راه ماشي معقول، ما عندك ما دير. بعد الفاصل مستمعينا الكرام، الفاصل ديال الساعة الثانية، أزمة ملاعب على مستوى القسم الأول، البرمجة ديال المباريات كتكون في انتظار.